Привіт. يعني السلام عليكم بس بالاوكراني، كل يومية لغة. هذا اللي يميزني عن غيري، يعني حتى اعلمكم لغات جديدة وما حد يعرفها، واسهل منها ماكو. اكو اسهل من كلمة привіт؟ الله عليكم. المهم هذا مو موضوعنا، موضوعنا شرس وخطير وممكن يهدد المجتمع، وممكن ان يموت المجتمع، وممكن ان يفقد حياتهم المجتمع. تدرون انا لحد الان ما عندي مزرعة، شو تريد؟ الله، كنت اريد اسوي مزرعة، اجى المي. شوف شوف، سبحان الله سبحان الله. هي انا ذاك هو البيت خاتل معمعم. ايش ذولا كانوا ايش يسوون؟ شو دائما الحيوانات تفرط علي، ما ادري ليش. خل احط كل غراضي هنا، شلع قلع كل غراضي. طبعا هذا شباب اسمه، نسيت اسمه، هذا يا ولد قلتوا لي اسمه كريستال، هذا اسمه طلع كريستال، وبلوكات ما منها اي فايده، يعني بس شكل. باع ال diamond full يا ولد. انا هسه لازم اسوي bucket، bucket ما ادري شو اسمه، bucket bucket، نسوي bucket فلوسي. خلينا نسوي لنا bucket فلوسي، فلوسي تحكي. نسوي لنا هذا. مو هذا. نروح وين اخليها يا ولد؟ وين اخليها؟ شو تقولون؟ اوه، جتني فكرة، جتني فكرة بابا. شوف التكنولوجيا، شوف التكنولوجيا، ونحفر. شفت الذكاء يا ولد؟ ماي لا نهاية. وباعوا هسه هنا نسوي، شوفوا شوفوا، هو شي يغذي شي، شي يغذي شي. سوينا المزرعة كل زينة. هسه شنو؟ نروح نجيب لنا الحبشكلات مالتها. طبعا انا شنو كان عندي؟ potato يمكن، اظن كانت عندي potato. وينها؟ حتى هنا باقوني، خرب حظي والله. ذكر كان عندي potato، ما عندي. ها عندي جزرايه. هيك نسوي. الله، باع شلون صارت. هذا راهم ويا هذا، هذا راهم ويا هذا، شلون طالع ديكور. باع باع باع، بس تصوير شلون يبين. الله، باع المنظر شباب. هذا قلتوا لي سموا لي اياه تيرا، هذا راح اسميه تيرا، ما ادري منو تيرا لو نص تيرا، ما تضحك. باع باع تيرا، هذا راح اخليه وياي دائما. هذاك سموا لي اياه. شباب، احنا ولا مرة مستكشفين ال map ولا متعرفين على ال map، فخلي نروح رحله استكشافيه نشوف شنو اكو بال map، حبشكلات شي. فخل نطلع لي قدام، ماكو ولا شي. خلي ندوس بعد لي قدام. اوه، نحل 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 نحل. شنو فايدة النحل شباب؟ اكتبوا لي بالتعليقات. باع وين صرنا شباب. خل انزل يا ولد استكشف. ليش هاي البلوكات موجودة هنا؟ هاي بال Nether هاي. اوقفوا هنا، هواي فقاعات. خلينا نطلع لي قدام يا ولد ونشوف ونستكشف. خرب ان المطر الا يجي هسه، يمكن دال على الخير يا ولد، يمكن هسه نلاقي شغله مهمه. كل شيء يصير. شو اختفى بسرعة؟ زومبي، ذولا زومبي يختلفون هنا صح؟ بس اول شلون زين؟ هذا مو المفروض يموت؟ حتى ال creeper، حتى ال skeleton. معبد، معبد شباب. هذا والله اعرفه، هذا والله اعرفه. دقيقه، خل اسد البوب. زين، وشنو هسه؟ شنو هاي البلوكات؟ حلوه. دقيقة، هنا لازم اكسر هاي الشغلة البنفسجية واخر. بسم الله الرحمن الرحيم وبك نستعين. هذا ما يصير ادوسه. على صفحتك، خرب، راحت كل غراضي، راحت كل غراضي شباب. لك داس الزمال هذا. لا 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 لا، انا ما اسمح بهذا الشيء يصير. اموت وبسبب حيوان؟ هذا عار. رجعت بعد 11 يوم تخطيط، كتابة، هندسة، معمرة، كتبت بالخط الجاف ولا حن، خلينا ننام دقيقة. كتبت بالخط الجاف شلون راح انتقم من موتي بسبب حيوان. بعد ما حلت الصار وياي، كله بسبب ال villager. نعم، كله بسبب ال villager. اجى المطر بوقته على مود اسوي اكشن، واليوم يوم الانتقام. يوم الانتقام. جيب ال bow، جيب السيف. pickaxe شنو اسوي بيه؟ بس يفيد. جيب هذا وجيب هذا، جيب هذا. انا لازم اكتب التهديد. انا اصلا كنت شاك بيهم من كان ال villager يباع على الببغاء، سحره وخلاله شيء. خل اكتب هذا اول تهديد: سوف احرقكم. ايه، اكتب سوف احرقكم، احلى احلى، تخوف اكثر. سوف احرقكم لمدة 24 ساعة. اذا الاقي واحد هنا راح احرق كل البيوت. لا تصير عصبي، ما تسوى. لا والله تسوى تسوى يا ولد. هسه راح اكتب اول اسم من التعليقات. اكو اسم دائما يكتب لي وما يقصر وينطيني شغلات كلش مهمة، اسمه احمد الوهاشي او احمد، ما ادري، بس هو اسمه احمد الوهاشي يمكن. والله العظيم هذا الولد قد ما قصر ويكتب، ما يكتب كلمة كلمتين، جرايد. احمد الوهاشي. اول اسم هنا راح اكتبه، واظن هو اللي انطاني اسم تيرا اظن. المهم شباب، خلينا نشوف شنو صار بيها. يعني ماكو اي تطورات. 11 يوم ما داخل ال server، المفروض كبرانه مو؟ والله لازم اسوي حظيره. اي، انا هم اقول هيك. اوه، صبحي صبحي يا صبحي، والله صبحي انا ما استغني عنك نهائيا. هاك هاك ريشه. ولا اقول لكم شباب، خلينا نروح نكمل استكشاف الصحراء. والله العظيم خلينا نكمل استكشاف الصحراء احسن شيء. لاحظت شغله يا ولد، الخريطة راحت. لما متت الخريطة كانت وياي. شباب، انا اريد منكم طلب، كتبوا لي شنو اسوي بالمقاطع الجايه، يعني وين اروح وهاي السوالف، لان تعرفون انا الله وكيلكم ما اعرف ولا طقه. تدرون انا ولا مرة مختم اللعبه، والله العظيم ولا مرة مختمها، ولا مرة رايح لل end. فهل تتوقعون اقدر اختم اللعبه؟ ببغائي هذا الشري، لا، هو هذا اللي قتلني، هو هذا اللي قتلني. جابك هنا يا الخائن، اقعد هنا وعيش وروح شوف حياتك، انا بعد ما استقبلك. خيولي يا معودين، والله جلطني. ها، شنو هالبلوكات؟ والله ما شايفها. صوف، عبالك صوف. على تدرون شنو؟ لازم اكون مستقبلي. اي شباب، لازم اكون مستقبلي واسوي حظيرة وبعد ما استكشف، والاستكشاف نخليه مقطع جاي. هذا مقطع قصير، يمكن 5 دقائق، لا 4، هيك هيك هيك. فهمت شنو كنت اريد اسوي؟ عبالي إيه هيك تتصير، إيه هيك. نعلى على انت، كل شوي تطلع بوجهي. يدمج يدمج، حتى هذا هم لازم انتقم منه، لازم انتقم منه هذا هم. الله، هسه شوف. لا لا، نسيت اسوي هذيك. دقيقة، تكنولوجيا شلون؟ الله، نعلى على شنو الصواريخ؟ معقولة هذا تهديد ثاني؟ يا الله، فقرة التدوير، جيب كل شيء، اي شيء، ابقار، خواريف، كل شيء. تعال، يلا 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 يا ولد. ما لقيت خروف ثاني؟ لا والله يا انا ذاك هو. سبحان الله، ما تاكلون؟ طبكم طوب. اكل يا اكل اكل. وينه؟ شو ما يبين؟ هي انا. المهم شباب، وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسون ال like والاشتراك، واكتبوا لنا تعليق شنو نسوي بالمقطع الجاي. مع السلامة. مطي peaceful مخليها. حتى لو بس حط لك حطها هناك. السلام عليكم. عليكم السلام. لا عيدة. مبين عليك ابن حلال وابن اوادم. اي والله، منين؟ لا، انا فقير اني. اقول له ابن حلال وابن اوادم، يقول لي فقيراني. وانا لما شفتك ارتاحيت لك. اي والله، بس انا فقير، منين لي؟